نشوف صالات الملاهي بالليل تكب حتى في ايام شهر رمضان وايام شهر الحسين عليه السلام. وهاي اربيل اذا تريد مثلا وحده تطفر من اهلها تروح وين؟ تروح لاربيل. ليش؟ الملاذ الامن، الملاذ الامن، لان لا حسيب ولا رقيب ولا هناك اكو ناس تقول لهم تعالوا اقعدوا، جاي يسوون بمجتمعنا، انتم جاي شو تسوون؟ وين تردون توصلون؟ كل البارات اللي موجودة هاي المشتل وبغداد جديدة وغيرها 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 وغيرها. زين احنا جاي نقول هيهات من الذلة، وجاي نقول لبيك يا حسين. زين الحسين عليه السلام، وهاي الدعوة للكل، الحسين عليه السلام شو يقول؟ مثلي لا يبايع مثله، ان يزيد شارب الخمر قاتل النفس المحترمة. خلينا نروح الشارع ابو الناس.